على بالكم خوتي علاش في الجزائر ماشي مليح تعوم في الليل؟ مش غير في الجزائر خوتي، في العالم كامل، لانه على بالكم هذوك العباد يسكنوا في البحر معمر بهم. واليوم جبت لكم حكايه عليهم، اذا كنت تخاف غير ما تفرجش الفيديو. على بالكم خوتي في البحر كاين عرش ابليس. الكره الارضيه تتكون من 71% من الماء والباقي اليابسه خوتي، ولا الارض اللي رانا عايشين فيها. تسمى هذاك البحر كامل واحد ما على بالو واش كاين تحته خوتي، غير ربي سبحانه. بصح على بالكم بلي كاين انواع تاع الجن خوتي، الجن طيار والجن الغواص. الجن الغواص من اخطر الانواع خوتي، عليها يقول لك كي تكون في البحر في الليل ولا مع العصر يلزم تذكر ربي خوتي قبل ما تدخل تعوم، خصوصا اذا كان البحر مهجور خوتي. اذا كان بلاج مهجور غير ما تعومش لتماك خوتي. اليوم جبت لكم حكايه تاع واحد المتابع خوتي، بعثها لي عندها قريب عام كي كنت نحط قصص الرعب. المهم هذا المتابع يقول لي رحنا مع العائله للبحر خوتي في الليل، جواي 6 تاع العشيه هكذاك خوتي، قريب الليل قريب المغرب. وانا دخلت نعوم خوتي. المهم كنت نعوم نورمال اليز وعادي، وكنت غير نبعد خوتي كيما كامل الناس. والجهه اللي كنت نعوم فيها تقريبا كنت وحدي فيها خوتي. شفت عفسه من بعيد كحده في البحر خوتي. مع الاول قلت صاشي ولا حاجه هكذا، صح حسيتها تقرب مني خوتي وتحرك كشغل حوته ولا حاجه. عليها خفت وبعد شويه عليها، قلت بالك كش حوته ولا بالك خاف الروكان خوتي، الروكان في الشط. المهم هاد الصاشيه الكحله قربت مني خلاص، وانا كنت في رعب كبير. وفجاه نحس مكروم في رجلي خوتي، وحسيت رجلي ثقيله بزاف، حاجه تجبدني لتحتها. بديت نعيط باعلى صوت، قلت بالك يسمعوني خوتي ولا بابا. بعد جاو خرجوني وانا تغاشيت شويه ومن بعد فطنت. وكانت من ارعب اللحظات في حياتي، ما عرفتش كاع واش صرا خوتي. كش واحد صرات له هكذا اللي صرات له حط لنا حكايته في التعليقات، وما تنساش دير جام وابوني.